اليوم نديركم vidéo spéciale les profiteurs، les profiteuses. هذوك الناس على بالي عندكم كاع واحد منهم profiteurs. هذو يجوا تقول هذه هي خدمتهم، ديك دير فيهم شوية خير يبداو يكسلوا الكرعين والرجلين واليدين. هيا يبداو يدخلوا لداركم بالك بلا ما يتبطبوا، يديروا ال peinture، بدلوا la couleur تاع la peinture تاع داركم، هيا منا ومنا. كي شغل يوليو يحسبوا روحتيهم، كي شغل يسالوا لكم ولا ما على باليش، دير فيهم الخير وتولي حاصل. ناس حشريين من النوع الرفيع، وكي تبغي ترجعهم لبلاصتهم يغيظهم الحال. كي شغل كيما قلت لكم، كي شغل يسالوا لكم، c'est bon راهم دايرين abonnement معاكم. هذا الجور غير اللي كيدوهم قبل ما يعولوا عليكم.